عيال، شوفوا الجمل ذا قعود ذا، مش اسمه هو قعودي، قال له قعود عشان ما نضيع، ما ندري يمكن مرصع بذهب ولا بشيء. والشبك يا شيخ مسلفين الظاهر 85 ريال الشبك، وقيمته هذا. نبدا بالام، الام نخبة هزاع 5 مليون، وسنة مفروض، والمالك هزاع، واسمه تمام ما ادري وش، 35 مليون. هذا 35 مليون المزق. لا ما عنده احد بعد خليه كذا، هذاك اخوانه كلهم 35 مليون. سلامات ابو عبد الرحمن، الله يرزقنا. هذا لو انه عندي هذا المفروض ذا نمت عنده الظاهر. انا ما ادري، انا اخذ 35 ولا ينزل لي هالخمسه. لا خليه ينزل لك 5 غادي. بالله. ايوه، بعدين هذاك ازين. هذاك يستاهل 35. اي يستاهل، جالس مؤدب. اسحب دفتر الشيكات. سم بسم الله.